السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصيدة في حق حبيب الأم وحبيب العائلة وحبيب جماعته وحبيب المسكين المرحوم عمري عبد الملك خالي، واللي عمره ما ننساه، واللي وافتهم المنية يوم 9/5/2023. وعزاؤنا لكل عائلة ولكل أحباب وليداته كبار وصغار. نقول بسم الإله الواحد الموجود سبحانه كريم ربي تعالى. فراق الأحباب صعيب كالباب المسدود، وفراق الأصحاب صعيب ذل الرجالة. بكيت وطاحود معي على الخدود، وزاد في شلع ضمني في حالة. عزيز الأم رحل راه تحت اللحود، وفرح يا عيشة والسوايع بالدالة. عبد الملك جاك على حدك مندود، رحل وخلانا ومشت الأصالة. عبد الملك اللي كان زايخ ولد الجود، يساعد ويساهم ويسال القبيلة. أكرم الفقير والناس عليها شهود، وكذا من مسجد في بلاد الرحالة. ومع السيد الحجاج كي دار المجهود، تكلف وراح لصاحب الرسالة. أكرم دواوير من ما هم مفقود، وحفر آبار والطاقة شعالة. في العائلة كان ورضة وسط ورود، وعيشة والباتول وفاطنة ذيك الخالة. نارك يا خالي شاعلة بلا وقود، ومن غيرك خالي واحد ما يحلى. خيالك بين عيني لبدا مرصود، وكنت عندي صديق بين الرجالة. أشطحنا ولعبنا بفردة وعمود، ومن فراقك بكيت ودموعي هطالة. طلبتك يا إله الحي الموجود، وفي الأخير يكون مع أصحاب الرسالة. وفي الأخير يكون مع أصحاب الرسالة. وباسم الإله الواحد الموجود سبحانه كريم ربي تعالى. فراق الحباب صعيب كل باب المسدود، وفراق الأصحاب صعيب يذل الرجالة. الله يرحمك يا خالي في ذيك الرقدة. هذا الشيء ما غادي نقوله، ولا إله إلا الله، إن لله وإنا إليه راجعون.